معظم الفريق التسويقي مشترك ما بينهم نفس الصفات، بتختلف صفة أو صفتين من شخص للتاني. يعني لما نروح للقسم بتاع الميديا هنلاقي ان المونتير والمصمم دي ناس بتعرف تتعامل مع التكنولوجيا بشكل اكبر. ديت امور لازم يكون متوفرة عنده، وعنده صبر ان هو يقعد قدام الجهاز ساعة واثنين وثلاثة و10 ساعات و20 ساعة، ممكن يطبق قدام الجهاز ويقعد باليومين ثلاثة قدام الجهاز. ممكن حد من الفريق الاداري ما يكونش عنده القدرة ديت ان هو يقدر يتعامل مع الجهاز والتكنولوجيا بشكل كبير، او ان هو يكون عنده صبر ان هو يقعد قدام الجهاز بشكل كبير ويبحث على الجهاز بشكل كبير. لكن هنلاقي ان عندهم عوامل مشتركة زي الابداع. لازم يكون، هتلاقي المصمم لازم يكون شخص مبدع وخيالي عشان يطلع تصميم ابداعي وفكره ابداعيه. هنلاقي المسوق لازم يكون مبدع، مدير التسويق لازم يكون مبدع، المونتير لازم يكون مبدع، كاتب المحتوى. فاذا من هنا هنلاقي ان الابداع هي صفه مشتركه في جميع الفريق. التخيل هنلاقيها صفه مشتركه في جميع الفريق، لان اصلا اداره التسويق هي مهمه ابداعيه. فلازم من هنا الفريق يكون فريق ابداعي، فريق عنده رؤية، فريق محب للتعلم وللتطور وللنمو، لأن ديت صفات أساسية لازم تكون موجودة في كامل فريق التسويق.